ورحمة الله وبركاته. ناس كتيرة تاني سألت على ايه البوت اللي انا شغال عليه ده. بصوا يا جماعة، تاني نشرح تاني. احنا في حاجة اسمها تعدين عملات رقمية. العملات دي زي البيتكوين وخلافه والكلام ده كله، تمام. البيتكوين دي طبعا احنا طبعا عملة معروفة، في عملات تانية كتيرة جدا محدش يعرف عنها حاجة. العملات دي المفروض ان في ناس بتعدنها، او المفروض ان انت بتخش تعدنها من خلال المواقع، من خلال بوتات التليجرام، من خلال الكلام ده كله. العملات دي بتطرحها شركات قوية، يعني شركة بيكون لها مركزها المالي، يعني مش أي حد يقدر يطرحها، تمام. جميل. طيب العملات دي المفروض إن أنت بعد ما بتبتدي تجمعها والكلام ده كله، في مواقع بتبقى نصابة، في مواقع متبقاش نصابة، في مثلا بوتات تبقى نصابة، في بوتات متبقاش نصابة، تمام. أنت عليك مثلا بتخش على 100 موقع، في منهم 70 80 موقع يطلع نصاب، مثلا ما يحولكش الفلوس، أو مثلا قبل ما توصل للحد الأدنى بيكون قفل، أو في مواقع مثلا تلاقي مثلا 20 30 منهم مثلا هو اللي بيحول لك الفلوس. طيب هل الموضوع ده مجدي؟ والله على المستوى الشخصي انا شفت، انا مش هقول لك ان انا كسبت، تمام، بس انا شفت ان انا لسه داخل في الموضوع ما بقاليش 5 ايام او يمكن اسبوع. زميلي اللي كان شغال عليها بقاله 3 سنين لقيته يعني متحول في حسابه الشخصي اكتر من، هو كان طبعا انا شفتها ان هو 8000 دولار وشوية، بس قال لي لا ده في فلوس تانية كمان كانت متحولة ان انت مكنتش شفتها، فاجمالي المبلغ كان 10000 دولار وشوية، حوالي 500000 جنيه في 3 سنين. فلما لقيت ان الموضوع كويس قلت ايه، طب اشرحه للناس، خصوصا ان هو كان دخلني فيه مش مزاجي، دخلني فيه غصب عنه، تمام. جميل. ليه هو دخلني؟ عشان خاطر هو لما بيدخلني هو في مهمة مطلوبة منه ان هو يدخل احالة، فراح مدخلني كاحالة، فخلاص فراح شرحها لي. دي نقطة. آه نيجي بقى نشرح البرنامج. البرنامج ده اول لما تسطبه، هسيب لك الرابط بتاعه، تمام. اول لما تفتح الرابط بيفتح لك صفحه انجليزي، بعد ما يفتح لك الصفحه الانجليزي ديت هتضغط على المربع الازرق او المستطيل الازرق، هيحولك لصفحه تانية، صفحه تالتة. بعد في الاخر هيفتح لك شات تليجرام. لما يفتح لك شات التليجرام، جميل، هيفتح بالشكل ده. جميل. هتضغط على كلمه بلاي، تمام، هيروح محمل بالشكل ده، ويروح فاتح لك، تمام. شكل الفور ده طبعا، هو طبعا كل ما ما بتعلى في المستوى كل ما بيلبس لبس معين، يعني تمام. هو عندكم شباب لابس لبس يعني. جميل كده انت اشتركت. طيب انت تبتدي تعدل ازاي؟ في عندك كذا طريقه. الطريقه الاولانيه، لو انا رفعت، انا مش هضغط في الشاشه تحت، لان في الشاشه كده انا بدات اعدي، هضغط على الرقم اللي فوق اللي هو ايه، عند ال 58 مليون دي، هضغط وارفع الشاشه لفوق، هلاقي تحت على الشمال مكتوب ايه، 538 541، رقم عمال بيعد اهو. ده المفروض ان هو عندك بيكون 1500 على 1500. لو انت بدأت تعدل، انا هعدل ممكن بصابع، ممكن بصابعين، ممكن بتلاتة، براحتك زي ما انت عايز. كل ما تعدل بتلاقي الرقم يقل، تستنى يملى تاني. طيب دي طريقة تعديل. طيب في طريقة أحسن وأفضل، وهي طريقة فتح الكروت، وأنا حاطط كروت فعليا على الحالة عندي على الواتس، تمام، تتفتح. طريقة فتح الكروت دي بتفتح لك فلوس أسرع. أنت في اليوم ممكن تعدل مثلا 50000، 100 ألف، تمام. لا الكروت دي بتجيب لك ب5 مليون، تمام. ودي الأفضل. طب هي تتفتح ازاي؟ بتروح على ماين، تمام، هتلاقي ماركت البي ار الليجن، تمام، السبيشال، تمام. طب هتعرف الكروت هتفتح ازاي؟ والله انا بدات اخش على اليوتيوب، يعني انا زميلي كان بيقول لي، واحيانا لما بيقول لي بنزل على حلقه على الواتساب، تمام. ما قاليش بخش على اليوتيوب وابتدي اشوف الكروت المفروض تتفتح ايه. طيب انا في كارت انا بعته وعاوز تفتحه ومش عارف تفتحه، هتلاقي مكتوب عليه طريقه فتحه. يعني طريقه فتحه انا اقول لك ايه، اعمل دعوه ل3 افراد مثلا، او مثلا رقي اي كارت مثلا لليفل 3 او ليفل 4، هتلاقي فيه كروت مكتوب عليها ليفل 0، تمام. مثلا ده ليفل 3، اول كارت على الشمال انا لقيته ليفل 3، اللي على اليمين ده ليفل 0، تمام، مقفول اصلا، تمام. اللي تحت ده ليفل 0 مفتوح اهو. هترقي هتقول لك مثلا رقي ليفل 3 او ليفل 4، تبتدي انت ترقي، يوم يفتح لك الكارت. طيب وفي لازم طول ما انت مشترك كل 3 ساعات تفتح البوت ده، عشان خاطر بتلاقي فيه فلوس اتجمعت. هو بعد 3 ساعات بيقف، يعني مثلا جمع لك 30000 هيقف عند 30000. سحبتهم او انت مش سحبتهم، لا انت جمعتهم، يروح جايب لك 30000 تانيين، جمعتهم يجيب لك 30000. كل ما تعلى في المستوى تلاقي ال 30 بقوا 60 بقوا 100 وهكذا، تمام. دي نقطة. النقطة التانية من ايرن هنا، هتلاقي في حاجة اسمها الديلي ريورد، اللي هو الايه، اللي هو التسجيل اليومي، هتضغط عليها. لازم تعمل تسجيل يومي. دي هتيجي في الاخر هتديك برضو ايه، يعني مبلغ محترم، يعني 5 مليون اهو.
تمام. المره اللي فاتت كانت مدياني 7 مليون، المره دي 5 مليون. طيب ده بالنسبه للبوت وبالنسبه للشرح بتاعه. لازم على الاقل ما تعملش نفس غلطتي. انا في ناس طبعا لما انا عملت للكل، بس انا طبعا كنت اقصد افيد الكل يعني بصراحه. المفروض كل يوم تعمل دعوه لحد، كل يوم تعمل دعوه لواحد على الاقل. انا جمعت التسع دعوات في يوم واحد، وده كان غلطتي. بس انا ما كانش قصدي كده والله، انا كان في نيتي ان انا افيد الناس، ما كانش في نيتي ان انا احدد كل يوم حد معين. بس هو لو انت مجمع 100 هيجي تاني يوم هيطلب منك واحد، مش طبعا مش كل يوم كل يوم، بس بتكلم في ايام معينه هيطلب منك كده. يعني في ايام معينه يقول لك انا عاوز واحد دلوقتي عشان افتح لك كارت. تمام. فانت لو ما عندكش حد تعمل له حاله مش هتعرف تفتح الكارت. ده شرح البوت بكل سهولة. طيب بعد شهر ونص تقريبا العملة هتوقف التعدين بتاعها. هي وصلت دلوقتي ل105 مليون. دي أكبر عملة رقمية على مستوى العالم دلوقتي كعدد مشتركين. بعد ما تقفل هتلاقي بقى سعرها طالع في الطالع. ما تصرفش فلوس، خليك مجمعها. هتلاقي مثلا ايه، المليون مثلا عامل دولار، انا بديك مثال، المليون عامل دولار، بعد كده هتلاقيه عامل 5 دولار، بعد كده تلاقيه عامل 10 دولار، بعد كده تلاقيه 15 20، هتلاقيه ابتدى يعلى زي نظام البيتكوين بالظبط. وبعد كده تبتدي تبيع براحتك زي ما انت عايز. يلا، السلام عليكم.